السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد لا فيديو موجهة لكليون إيزاغري ماروك. العنوان ديال لا فيديو هو كيفاش نديرو لامبور ديال لو كونترول ليتيي في لو دوسي ديالنا. لو كونترول ليتيي ولا لامبور ديال لو كونترول ليتيي كيمكننا باش نربحو الوقت، حيت au lieu de saisir les contrôles laitiers pour chaque vache, on va importer واحد لو فيشي CSV اللي فيه كاع لي دوني ديال لو كونترول ليتيي ديال كاع لي فاش اللي دازو في الكونترول. ايضا لامبور كيمكننا باش نتجنبوا الاخطاء اللي ممكن نرتكبوها وحنا كنديروا لي سيزي، دونك لي سيزي ديال لو كونترول ليتيي بور شاك فاش. باش نديروا هاد لو كونترول ليتيي خاص ضروري يكون عندنا دو فيشي، ان فيشي XML لا ليزون et ان فيشي CSV اللي هو لو فيشي اللي فيه لي دوني ديالنا. نشوفوا الفورما ديال هاد لي فيشي. دونك لو فيشي XML هو هذا، دونك سي ان دوكيومون XML. هاد لو دوكيومون سوا كيكون ديجا عندكم اونغيستري في لو دوسي ديالكم مع لي ليزون اللي عندكم، سوا كطلبوه لو سيبور هو كيجينيري لكم واحد لو دوكيومون XML. هاد لو دوكيومون كوريسبون اكزاكتومون لداك لو فيشي اكسل اللي عندكم فيه لي شون ديالكم اللي بغيتو تدخلوهم في لو كونترول. وعندنا لو فيشي CSV. هاد الفيشي هو لو فيشي اكسل اللي فيه لي دوني ديال لو كونترول ليتي ديالكم. مي هاد لو فيشي اكسل خصنا نديرو ليه انغيستري سو فورما CSV حيت هي الفورما اكسبتي بار لو لوجيسيال. دونك دابا كيفاش غادي نخدمو بهاد لي دو فيشي في الاول؟ دونك باش نخدمو بعدا لامبور كنمشيو لو موديول ايشونج. في الاول كنديرو لامبور ديال لا ليزون ديالنا. بور سولا كنمشيو لايشونج بارامتر جيري مي امبورطاسيون فافوريت. هنا كيعطينا لا ليست ديال لي ليزون اللي عندنا في لو دوسي، وكيعطينا اوسي لا بوسيبيليتي باش نديرو لامبور ديال دوطخ ليزون. دونك كنمشيو لهاد لو بوطون امبورتي، كنشوازي لا ليزون ديالي اوفرير. دونك لا ليزون دابا تزادت عندي في لا ليست ديال ليزون. الفو جوست فيريفي بلي راها كوشي، حيت الا ما كانش كوشي هنا ما غاديش تبان ليا باش نقدر نخدم بها. دونك الي بيان كوشي اوكي. دونك دابا اللي درت لامبور ديال لا ليزون بقى ليا لامبور ديال لو فيشي CSV اللي فيه لي دوني ديال لو كونترول ليتيي. بور سولا هاد المره كنمشيو دائما في لو موديول ايشونج كنمشيو لامبورطاسيون. في امبورطاسيون كنختار لا ليزون اللي بغيت نخدم بها. دونك انا هي هذه لا بروميير هي اللي بغيت نخدم بها. دونك اون فوا لا ليزون سيليكسيوني il faut sélectionner le fichier CSV. دونك هنا فيشي كنكليكي هنا باش نسيليكسيوني لو فيشي ديالي. دونك هذا هو لو فيشي ديالي. سي بون. دابا جي سيليكسيوني لو فيشي، ندير لا ليكتور ديال لو فيشي. سي بون هو قرا لي لي دوني اللي عندي في لو فيشي ديالي. من بعد كندير لو تريتمون دي دوني. دونك دابا هو كيدير لونغيسترومون ديال الكونترول ليتيي بور شاك فاش اللي عندي في لا ليست، كيدير الكالكول ديال لي كاتيجوري. C'est bon, l'importation terminée avec succès. Je ferme la fenêtre. D'abord اللي درنا لامبور نشوفوا هاد لو كونترول ليتي عندنا. دونك باش نشوفوا هاد لو كونترول ليتي كنمشيو لو موديول لي. في لو موديول لي او نيفو ديال لي زاناليز كنمشيو للكونترول ليتي سانتيز. دونك كيبان لينا في لا دات دوجوردي تزاد عندنا ان كونترول اوفيسيال. دونك نقدروا نديروا ان ابيرسو ديال هاد لو كونترول. دونك هنا عندنا لي زانفورماسيون ديال لو كونترول ليتي ديالنا. الا بغينا نديرو واحد لا موديفيكاسيون ديال هاد لو كونترول ليتي، دونك كنمشيو للكونترول ليتي او نيفو دي سيزي. دونك سي بون في لا دات دوجوردي عندنا ان كونترول ليتي اوفيسيال. دونك نسيليكسيوني هاد لو كونترول ليتي، ندير موديفيكاسيون. باغ اكزومبل ندخل واحد لو نون بور لو كونترول. باغ اكزومبل ندير كونترول نوفمبر 2016. اوكي
سي بون. دونك هذه هي لا ليست، هذا هو لو فيشي اكسل اللي كان عندنا، اللي كنا غادي ندوزو بزاف الوقت باش نديرو له لا سيزي. هو دابا في 2 مينوت عندنا ديجا في لو دوسي. دونك سي بون. شفنا كي نديرو لامبور ديال لا ليزون وديال لو فيشي سي اس في. انا راه الاشاره ديالكم بور تو تيب دانفورماسيون. خليتكم على خير، وفي فيديو ان شاء الله واحد اخر. السلام عليكم.